عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه؟ اللي بيشوف قناتي لاول مره يا ريت كده يشترك ويفعل جرس التنبيه علشان يوصلكم كل جديد. اي سؤال او استفسار تتفضلوا على الكومنتات وان شاء الله هرد عليكم على طول. يلا على الفيديو بتاعنا بعد الفاصل مع دكتور سلمى. ان شاء الله النهارده في الفيديو هنتكلم عن السيرينول. السيرينول ده من اشهر العقاقير اللي بتستخدم لعلاج حالات السعال، وكمان طارد للبلغم، وكمان بيعالج التهاب الانف الوعائي. بيستخدم في الكحة اللي هي الناشفة. انا اتكلمت معاكم قبل كده عن ادوية كتير بتستخدم للكحة المبلولة زي اللي هي فيها بلغم اللي هي الاولفنت، وطبعا عندنا النهاردة السيرينول للكحة الناشفة. السيرينول طبعا بيتاخد معلقة واحدة 3 مرات في اليوم، معلقة صغيرة للأطفال، وبالنسبة للكبار معلقة 3 مرات في اليوم، تكون معلقة كبيرة اللي هي، ويفضل ان هو يستخدم بعد الاكل مباشرة. الاعراض الجانبية بتاعته او السايد افكتس بتاعته بيعمل كده الم عند التبول، وممكن يعمل الم في الاذنين، او ممكن يعمل كده عدم وضوح في الرؤية، او يقلل من الشهية. بس الاعراض بتاعته بتكون اعراض بسيطة، يعني تكاد تكون لا تذكر. موانع الاستعمال: ما بيستعملش ل اي حد بيعاني من مشكلة في الجهاز التنفسي، طبعا ما يستعملهوش. الناس اللي عندها حساسية من السيرينول ما تستعملهوش. وطبعا مرضى الكبد والكلى يفضل ان هم ما يستخدموهوش. والناس اللي هي بتعاني من ارتفاع في ضغط الدم يفضل ان هو ما يستخدموهوش. وكمان بالنسبة للاطفال اقل من سنة ما ينصحش ان احنا نستخدم السيرينول. زي ما قلت لكم هو بيتاخد 3 جرعات في اليوم، معلقة صغيرة بالنسبة للأطفال ومعلقة كبيرة بالنسبة للأطفال. جميل جدا ويعتبر آمن. ده كان الفيديو بتاعنا، يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ولو بمعلومة واحدة. أي حد ليه سؤال أو استفسار هيتفضل على الكومنتات وإن شاء الله هرد عليكم على طول. أنا بتمنى السعادة للجميع. شكرا لكم جميعا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.